الإكزام 2019-2020 هاد الإكزام نخرجو. هما الأسئلة واضحين. في السؤال الأول قالك أعطيني إغ غونتي. عندنا الغوطاسيون هو المركز، وهي تساوي ديال الغوطاسيون نكتب بصفة عامة. إغ ديال الغوطاسيون هي إر زد تساوي إي تيتا زد موان أوميغا زد أوميغا. تيتا عندنا أوميغا هي غنعوضو بها سموسيل إي بسيغ تخوا زد موان دو إي تولي بليس دو إي ناقص دو إي. هاي خرجناها بصفة عامة. قالك إغ دو زد كتساوي هادشي، قالك أن إغ دو تيتا إغ غو تي، يعني في مكان زد تعوضها بالتي دو زد كتساوي اكسبونسيال إي تيتا. تيتا هي بي بسيغ تخوا تي دو زد زائد دو إي ناقص دو إي. نخرجو تي دو زد، قالك تي دو زد عندنا الفيكتور ديال ترانسلاسيون هو هذا، هو إي، يعني تي دو زد كتكتب على فورم زد موان زد دو إي هي زد موان زد دو زيرو. زد زيرو هو زد دو إي، يكتب بليس لين بليس، يعني زد بليس موان دو إي. هي نشدو هادي نعوضوها لهنايا، يعني إغ تي دو زد كتساوي هي إكسبونسيال إي بيسيغ تخوا زد بليس موان دو إي بليس دو إي موان دو إي. هادي بعدا تمشي تبقى هي الإكسبونسيال إي بيسيغ تخوا زد بليس موان موان دو إي. هادي يمشي معانا تبقى قال هي ان دومي ليس إي راسين تخوا سيغ دو زد موان بليس موان دو إي. هي هادي زد بريم. كيفاش كنخرجو على هي الإكسبونسيال إي بصيغة
3 كتساوي هي كوسينيس بي سيغ 3 بليس اي سينيس بي سيغ 3 هي ان دومي بليس اي سينيس بي سيغ راسين 3 سيغ 2. باش عرفت ان دومي واحد الطريقة ان موان ان بليس دو إيكال 3 دونك بي سيغ 3 اللي كانت مثلا راسين 3 سيغ 2 بليس اي راسين بليس اي ان سيغ 2. هادي شناهي هي 3 في جوج 3 في جوج هي 6 هي بي على 6. هادي هي بي على 6 هادي كتساوي بي على 6 الآخر كتضرب جوج في 3 هي بي على 6 هاهي غونتي. عندنا هي ترانسلاسيون هي ترانسلاسيون. أول فيكتور دو ترانسلاسيون هو هذا اللي رسمتو. فيكتور دو ترانسلاسيون هو هذا كيساوي هو ام دو زد هي هادي ترانسلاسيون هي هادي تي دو زد هادي تي دو زد هي هادي كتساوي ام دو زد هي هادي ياك متفقين. هي هادي كتساوي هي تي دو زد بليس ان موان دو اي. نديرو مثلا باغي نحسبو ام بريم دو زد بريم. نوضعو ان زد كتساوي هي 1 يعني تي دو ان كتساوي هي 1 زائد 1 ناقص جوج يعني كتساوي هي كتساوي هي جوج موان دو اي. جوج موان دو اي هي رسموها هي رسموها ها جوج هما لان جات لنا انا بعدت هي كاين اللان هي فين كاين اللان ماشي لان انا اعتباطيا درت تسميه فين بحال هكايا. هي هادي ام زد بريم هي هادي جوج ها جوج ناقص 1 هي هادي يعني غتكون نفس الاتجاه بحال هكا وهادي إيكال هادي ديستانس إيكال هاد ديستانس متفقين. يعني هي هادي يعني بحال هاد الاتجاه بحال هاد الاتجاه يعني ام بريم زد بريم هادي هي زد بريم خرج لي هي دو موان دو اي متفقين. من بعد قالك هادي غدير واحد ترانسلاسيون بواحد اوميغا روتاسيون بواحد اوميغا واحد الروتاسيون كان لك دير واحد الروتاسيون بواحد اوميغا إيكالا موان دو اي. واحد الروتاسيون تحول من تي دو زد هاد ام دو زد تحول لهنايا يعني دير واحد الزاوية تيتا هي بي سيغ 3 هاهي ام دو زد سكوند ولا ام بريم دو زد يعني غدير واحد ترانسلاسيون هاي ترانسلاسيون من لهنايا لهنايا. هادي ترانسلاسيون تقدر تكون لهنايا
ندير ترانسلاسيون من لهنايا، تقدر تكون له، ولكن حنا يحكموا علينا انها راه من بعد غدير واحد الغوطاسيون، يعني ترسم له، يعني تبقى لهنايا، يعني تبقى دير واحد الغوطاسيون من ام دو زد. هاد التخلصات تبقى دير واحد الغوطاسيون بي سيغ تخوا، يعني ام دو زد، وغدير واحد الغوطاسيون اللي قالك عاوتاني، تقدر تقول لك عاوتاني دير واحد الغوطاسيون عاوتاني، تزيد بي بس دير واحد الغوطاسيون لهنا، تولي لهنا ام بريم دو زد زد سكوند هاتي هذا. نقدر نقول كاين واحد الغوطاسيون واحدة أخرى ام دو زد بريم، نقدر نقول لك لهنا كتبقى تحول هاد التخلصات، كتبقى تحول ان ام دو égale donner la valeur de m prime 1 et m prime 2. سؤال جوج، قال لك عندك واحد ام، عندك واحد ام 1 و ام 2، نعتبرهم هادو ام 1 وهادي ام 1، ولا هنا هادي ام 1 وهادي لهنايا ام 2. قالوا ان ملي نتلنا من ام 1 ل ام 2 كتساوي واحد، وعندك هادي ام 1 وهادي ام 2 بريم. هادو ياك عندك ان ام 1 ام 2 كتساوي واحد ياك، وعندك من ام بريم 1 الام 2 بريم راه هي كتساوي واحد. علاش؟ حيت هادي افيك هادي درنا لها واحد الغوطاسيون ياك، درنا لها واحد الغوطاسيون بي سيغ 3 اوميغا هي موان دو اي، ولكن هادي ام 2 درنا لها واحد الغوطاسيون باش بي سيغ 3، ولكن اوميغا دو اي نحولوها لام بريم 2. يعني من التحول هادي من لهنا تجي لهنا، تجي العكس ديال هاد ام 2. ام 2 كانت هي واحد، ام 2 هي واحد دو اي، ام بريم 2 هي موان زان بليس دو اي. وعندنا واحد القاعدة كتقول لك ان الغوطاسيون والترانسلاسيون يحافظ على المسافة والزاوية وترتيب النقاط، المسافة والزاوية وترتيب النقاط. يعني ام 1 الام 2 كتساوي واحد، كأمبليك ان ام بريم 1 ام 2 كتساوي حتى هي واحد. يعني ان ام 2 كتساوي واحد، وعندنا ان الترانسلاسيون والغوطاسيون كيحافظ على استقامية النقاط. ترانسلاسيون الغوطاسيون زيرفون لا ديستانس، يعني ام بريم 1 ام بريم 2 إيكال 1. السؤال الثالث،
قال لك trouver toutes les similitudes. Trouver toutes les similitudes. Toutes les similitudes des X S des plans et vérifier pour tous les points M1 et M2 des plans M1 seconde, M2 seconde égale à 3, M1, M2 ou M seconde 1 égale يعني vérifier que أن M1 M2 تساوي 3 M1 M2 هذه M1 seconde M2 seconde égale à 3 M1 M2 يعني عندك أن M seconde شحال تساوي هي تي R S دو M 1 وعندك M seconde 2 التيرو R S ديال M 2 يعني M هادو مكتوبين في الكيستيون. امشو نخرجو هاديك ام سكوند هاديك ام سكوند اش هي كتساوي ام هي تي رو ار رو اس دو ام ان. عندك سيميلتي انديريكت كيفاش كتكتب هي اس دو زيد كتساوي هي ا دو زيد بليس بي. يعني غنمشيو نعوضو هاد اس دو زيد ا زيد بليس بي غنمشيو نعوضوها في هاد ار غنمشيو نعوضوها في هاد ار الاول هاد ار ار دو زيد اكسبونسي اي بيسر 3 هاد زيد نعوضوها ب اس دو زيد. السؤال السابق عندنا ار دو زيد كتساوي الاكسبونسيال اي بيسر 3 زد بليس دو اي موان دو اي. عندك تي دو زد كتساوي هي زد بليس عندك زد بليس ان موان دو اي. شنو القاعدة؟ يعني غنشدو نقلبو على هادي ام بريم دو زد يعني ام بريم دو زد هي تي رون اس دو ام ان بحال هكا. هادي سكوند يعني غنمشيو نعوضو هاد السيميليتي اللي خرجت لي هنا نعوضو اللي في هاد زيد يعني ار دو اس دو زد كتساوي هي الاكسبونسيال اي بيسر 3 ا زد بليس بي ا زد بليس بي بليس دو اي موان دو اي. باش نعوضو هاد زد نعوضو ب اس دو زد نعوضو اللي هنايا ومن بعد نشدو هادشي اللي خرج لينا نعوضو في هاد زد اللي كاين يعني ام دو ان نعوضو في هاد زد اللي كاين لينا يعني تولي تي ديال هادشي كلشي نعوضو في زد تولي هي الاكسبونسيال اي بيسر 3 ا زد بليس بي بليس دو اي
موان دو اي، ياك نزيدو عوضنا لين هادشي كلشي، عوضنا لين يعني عوضنا لين يعني هي ار دو اس زد كتساوي، نكتبوها هي ار دو اس دو ام ان اس دو ام ان بليس ان موان دو. هادي خرجت لي نعوضوها تمايا. نكملو قاسي بليس ان موان دو اي، يعني اكسبونسيال اي بسيغ 3 ا زد بليس بي بليس 2 زائد 1 ناقص 4 اي. هادي عفوا هادي دعما ام ان، وقت نديرو ام ان ماشي مشكل، يعني واحد ام سكوند، يعني هاد ام سكوند عندها واحد ام سكوند قالك جبدها ليا، يعني ام لافيكس ديالها ام سكوند لافيكس ديالها هو زيد، و ام سكوند لافيكس ديالها هو زيد، يعني لنا ام نخرجو بواحد ام سكوند نخرجو بواحد يعني هاد ام appartient à C، يعني اس دو زد ايكال، علاش درنا زد حيت ام لافيكس ديال هاد ام لافيكس ديالها هو زد، سينيس انديريكت كتب بحال هكا، هادي ام هي زد، هي اس دو زد، هادي اس دو زد، يعني اس دو زد ايكال هادي اس دو زد. هادي اس دو زد وهادي ام سكوند بحال قلتي زد سكوند زد سكوند. الاكسبرسيون صحيحة بحال هكا بصفة عامة، ومن بعد غتقول ومن بعد سي ام سي افيكس ديال ام ان إذا هو زد ان، اي لافيكس ديال ام دو هو زد ايكال 2، وقالك بين ان هادي كتساوي هادي، يعني هادي الا بغينا نحسبو هادي شنو غنديرو لافيكس ديال هادي اللي بغينا نحسبو هادي ولا هادي، لافيكس ديال هادي ناقص هادي، يعني ام سكوند دو ناقص ام سكوند إيكال هي خصنا نبينو اكس تساوي ضربة لفالو ابسولي، لفالو ضربة فالو ابسولي زد دو موان زد ان، يعني لافيكس ديال ام زد ان نمشيو نعوضو بهادي ونعوضو بهادي اللي هنايا، وهاد زد نعوضو بزد دو. حتى بغينا نحسبو هاد الصورة خاصنا نعوضو هاد زد، يعني زد ان و زد دو، يعني نكتبو هادي ليكسبونسيال اي بصيغ 3 زد دو بليس بي بليس 2 اي بليس 1 4 اي ناقص اكسبونسيال اي بصيغ 3 ا زد دو بليس ندير الأقواس حيت كينواه، ندير الأقواس بليس 1 موان 4 اي
ام دو لهنا، ام دو بلاتي ام دو لهنا، وهادي لهنا ام ان، ماشي مشكل. هادي لهنايا هادي زد ان، وهادي زد دو. هادي انا مشيت غلط، زد دو و زد ان هي هادي. عندنا ليكسبونونسيال، هادي ام دو موان ام ان سكون، يعني يكسب ليكسبونسيال اي exponentielle i est égal de 1 z au carré z2 plus b plus 2i plus 1 moins 4i moins l'exponentielle i p sur 4a z1 plus b plus 2i plus 1 moins 4i. من بعد تولي بحال هكا ليكسبونونسيال. من بعد هي هادي غندخلو لهنايا المواه، ندخلنا لهنايا المواه على هادشي كلشي، غنختازلو هادي بهادي وهادي بهادي، غتبقى هي ليكسبونسيال اي تيتا سيغ دو اكسبونسيال اي بي سيغ 3 ا زد او كاري بليس اي موان 4 اي موان اكسبونسيال اي بي سيغ 3 ا زد ان موان ان بليس هادي تمشي مع هادي تبقى هادشي. هادي زد دو، هادي زد دو يعني زد دو موان زد ان يعني ا، هادي كتساوي ان، الموديل ديالها كتساوي ان، اكسبونسيال اي بيسيغ 3 كتساوي ان، يعني يساوي ان. نشوفو هاد ا شحال كتساوي. يعني عندنا هاد ليكسبرسيون قبيلة كنا كاتبينها في السؤال، يعني هادي إيكال زد دو موان زد ان كتساوي 3، يعني فالور ابسولو كتساوي 3 اي و اي بي كيلكونك. عندنا واحد بي تما كيلكونك بي كما كانت بي موديل، كما كانت بي ماشي مشكلة. بي ابارتيان ا سي. اكسبونسيال اي تيتا هي زائد مو عندك اوميغا دو ان كتساوي هي موان سا، يعني تولي بليس ان موان ان. عندك ان ار دو زد كتساوي هي ار دو ان 5 تيتا كتساوي زد بليس ان موان زا قال هي اكسبونسيال اي تيتا هادي 5 موان زا. نكتبوها، يعني نكتبو هادي اكسبونسيال زد اكسبونسيال اي تيتا زد بليس ان موان ان، عندك المركز هو موان زا
بصفة عامة كتكتب بصفة عامة كتكتب إغ دو زد كتساوي إكسبونسيال إي تيتا زد موان أوميغا وعاد لهنا أوميغا هي موان إي غتولي لهنا بليس أوميغا عندنا موان زد غتولي لهنا بليس أن ولهنا موان صافي يعني إغ سيك زد أن إيكالا إغ بأن إغ أن زد يعني هادي يعني إكسبونسيال نديرو هادي السينك ولا منديرو على هادشي إي سينك تيتا زد بليس أن مو إكسبونسيال إي تيتا زد بليس أن مو هادي غتمشي مع هادي مع هادي نحولوها لهنايا هادي مع هادي غتمشي بحال هاك قلتي هادي تحول لهادي وهادي تجي لهنا هي هادشي اللي خرج لينا هادي تحول له تولي وهادي تحول تولي إكسبونسيال إي سينك تيتا سيغ إكسبونسيال إي تيتا ومن بعد نخرجو هادي كتساوي إكسبونسيال إي تيتا هادي الإكسبونسيال يعني إكسبونسيال إي دو بي دو كاب يعني 4 تيتا إي إيكال دو كاب بي إي يعني تيتا كتساوي دو كاب بي سا 4 يعني ك 0 1 2 و 3 إلا فتنا 4 غنرجعو لصفر علاش درنا غير 4 هاد منفوتوش 4 ولا 5 حيت لهنا كاين 4 يعني اللي كاين لهنا 4 نديرو 0 1 2 3 كانت 4 يعني إن موانسة يعني 4 موانسة هي 3 يعني كاين توقف عند 3 كاين 3 0 1 2 3 وصافي.